السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله كل بخير ومرتاحين. شباب، انا اسمي سجاد اياد ابراهيم من محافظة بابل، عمري 13 سنة، بصف اولى متوسط. حبيت الشهرة على اليوتيوب، فقلت خل اسوي قناة على اليوتيوب، وهذا اول فيديو لي للقناة. لا تنسون لايك واشتراك بالقناة. راح اعرفكم على بيتنا، وراح اشوفكم بيتنا، وراح اشوفكم انا وين ساكن، وراح اشوفكم وين قاعد، وين اسهر، وين هاي وين هاي، راح اشوفكم كل بيتنا. okay شباب، شوف، اول ما نبدي هاي الحديقة. هسه انا بالحديقة قاعد اكنك، وهسه نجي نشوفكم الطويرات مالتنا. هسه نروح نشوف الطارمات. مثل ما قلت لكم، انا ساكن بابل محاوي. هاي الطارمة شباب. يا شباب، هذا الاستقبال، ويا شباب هذا المطبخ، ويا شباب هاي الصالة. وطبعا يا شباب عندي غرف فوق، فما اقدر اشوفكم اياها هسه. بالفيديو الجاي اشوفكم اياها. هنا راح احط فيهن ال setup والتصوير وكله. مثل ما وضحت لكم حبايبي، ها شفتوا انا وين ساكن وشفت بيتنا، وان شاء الله نستمر وياكم بالفيديوهات اقوى اقوى. وانتم لا تنسون تفرحنا مثل ما انا فرحكم. يلا شباب، وصلنا ختام الفيديو. الفيديو عجبكم لا تنسون لايك واشتراك. bye.